أقول في مقطع القصيدة بعنوان قلت لي اسمك؟ عبد الله. عبد الله، ألقيت بين يداك قلبي بينما هاجرت كل طلب أحببتكم في الأرض بعدما أحببت السماء. ربي كلمة أحبك يا عبد الله كبيرة، ولكنها لا تساوي شيئا في قلبي لأنك تستحق أكثر منها. لك كل حيث كل محبة كالعطل في كل يكفيك أنك كنت صبا صبورا لم ينهك. إن ظل قصائد أشعاري انقسم القمر من عيناك. لك كل حيث كل فأحببتك حبا أحب بحب أحب بحبك. لو ذبل الزهور ربيع أهمني إلا بصديق الذي يسكن في قلبي أنا. هل تعلم بأن أجمل وردة أهدي لك بين الوجدان فانفجرت كياني فرسمتها في بقلتاي فأصبحت أحبك مثل العمل مثل المجلة مثل القمر. السماء والأرض تكتب معي فانفجر البركان من حبك يا سيدي وسيد قصائد أشعاري. آخر كلام صدق قلبا يحبك هواك في نار الدوردة، ويبقى حبك فوق جهة الطيور ويبقى نحن الشعور ويبقى هواك في قلبي وقلبك يا سيدي. أحب الله يبارك. أنا تلميذ لك صغريته في خاطر هذا الشاعر وابوني وعنده الله يبارك شاعر ما شاء الله. يبارك فيك اخوي، شكرا.